اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اتنسى لداء الملتخة تنفس فوق دمائي ثيابا مطرزة بالقصد انها الحرب قد تسكم القلب لكن خلف كعار العرب لا تصالح ولا تتوخى الهرب لا لا تصالح على الدم حتى بدم لا تصالح ولو تيل رأس برأس اكل رؤوس سواء اقلب غريب كقلب اخيك اعيناه عين اخيك وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها اذكلك سيقولون جئناك كي تحتل الدم جئناك كن يا امير الحكم سيقولون جئناك كي تحتل الدم جئناك كن يا امير الحكم سيقولون ها نحن ادناء عم قل لهم انهم لم يراعوا العمومة في من هلك قل لهم انهم لم يراعوا العمومة في من هلك واغرس السيفة في جبهة الصحراء الى ان يجيب العدم انني كنت لك فارسا واخا وابا وملك لا تصالح ولو حرمتك اللقاء صراخات الندامة وتذكر اذا لا نقلبك للنسوة اللابسات السواد ولاطفالهن اللذين تخاصمهم الاتسامة اللبنت اخيك اليمامة زهرة تتسربل في سنوات الصبع بثياب الحداد كنت ان عدت تعد على درج القصر تمسك ساقلي عند نزولي فارفعها وهي ضاحكة فوق ظهر الجواد ها هي الان صامتة حرمتها يد الغدر من كلمات ابيها اجتداء الثياب الجديدة من ان يكون لها ذات يوم من اخ من ابن يتبسم في عرسها وتعود اليه اذا الزوج اغضبها واذا زارها يتسابق احفاده نحو احضانه لينال الهدايا وينهو بلحيته وهو مستسلم ويشد الامامة لا تصالح فما ذنب تلك الامامة لترى العشة محترقا فجأة وهي تجلس فوق الرمال لا تصالح ولو توقوك بتادي الامارة كيف تخطو على جثة ابن ابيك وكيف تصير المليك على اوجه البهجة المستعارة كيف تنظر في يد من صافحوك فلا تبصر الدم في كل كثه ابن سهما اتاني من الحلف سوف يديئك من الف حلف فالدم الان صار نساما وشارة لا تصالح ولو توقوك بتادي الامارة ان عرشك سيف وسيفك زيف اذا لم تزن بدؤابته لحظات الشرف واستطبت حياة الطرف لا تصالح ولو قال من مال عند الصدام ما بلا طاقة لانتشاق الحساب عندما يملأ الحق قلبك تندلع النار ان تتنفس ولسان الحيالة يخرص لا تصالح ولو قيل ما قيل من كلمات السلام كيف تستنشق الرئتان نسيم السلام المدنس كيف تنظر في عيني امرأة انت تعرف انك لا تستطيع حمايتها كيف تصبح فارسها في الغرام كيف ترجو غدل لصغير ينام وهو يكبر بين يديك بقلب منكس لا تصالح ولا تعتسم مع من قتلوك الطعام واروي قلبك بالدمي واروي التراب المقدس واروي اسنافك الراقبين الى ان تجيب العظام لا تصالح ولو ناشدتك القبيلة باسم حزن الجليلة ان تسوق الدهاء وتبدي لمن قصدوك القبول سيقولون ها انت تطلب ثقرا يطول فخذ الان ما تستطيع قليلا من الحق في هذه السنوات القليلة انه ليس ثقرك وحزك لكنه ثقر جير فجير وغدا سوف يولد من يلبس الجلعة كاملة يوحد النوار شاملة يخذ الثقر يستولع الحق من ادوى المستحيل لا تصالح ولو قيل ان التصالح حيله انه الثقر تبهت شعنته في الضلوع الى ما توالت عليها الفصول ثم تبقى يدعى مرسومة باصابعها الخمس فوق الجباه الذليلة لا تصالح ولو حزرتك النجوم ورمى لك كهانها بالنبأ كنت اغفر لو انني مدت ما بين خيط الصواب وخيط الخطأ لم اكن غازيا لم اكن اتسلل قرب مضاربهم او احوم وراء التكون لم امد يدا لكمار الكرون ارض بستانهم لم اطع لم يصح باتلي بانتبه كان يمشي معي ثم صافحني ثم سار قليلا ولكنه في الغصون اختبأ ثبأة سقبتني قشعريرة بين بالعين واهتز قلبي كفقاعة وانفت وتحاملت حتى احتملت على سائدي فرأيت ابن عم الزمين واقفا يتشفى بوجه نئيم لم يكن في يدي حربة او سلاح قديم لم يكن غير حق الذي يتشكى الزمان لا تصالح الى ان يعود الوجود لدورته الدائرة النجوم لليقاتها والطيور لأصواتها والعمال لذراتها والصبايا لذيناتها والقتيل لطفلته الناطرة كل شيء تحطم في نحظة عادرة الصباب بهجة الاهل صوت الحصان التعرف بالضيف حزنك حين ترى برعما في الحديقة يزوي الصلاة لكي ينزل المطر اللحظات المريلة حين ترى طائر الموت وهو يرترف فوق المبارزة الكاسرة كل شيء تحطم في نزوة فاجرة والذي كانني ليس ربا ليقتلني بمشيئته ليس انبل مني ليقتلني بسكينته ليس انهر مني ليقتلني في استدارته الماكرة لا تصالح فما الصلح الا معاهدة بين مدين في شرف القلب لا تنتقص والذي اقتلني محضنس سرق الارض من بين عيني والصمت يتلق ضحكته الساخرة لا تصالح ولو وقفت ضد سيفك كل الشيوخ ورجال التي ملأتها الشروخ هؤلاء الذين يحبون طعم الثريد وامتطاع العبيد هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق عينهم وسيوفهم العربية قد نسيت سنوات الشموخ لا تصالح فليس سوى ان تريد ان تفارس هذا الزمان الوحيد وسوى كالمسوخ لا تصالح لا تصالح لا تصالح اشتركوا في القناة